ندى شكرا على هاللقاء الحلو، بس وصل معي الشامي بس عم بيصوروه العالم. رح نبلش لقاء، تفضل. يا اهلا وسهلا يا حبيبي. ومرحبتين يا حبيبي. شو سر هالمحبة الكبيرة؟ اجتهاد وتوفيق من الله، الحمد لله رب العالمين. يعني هي السنة أنت مرشح عن جائزتين، الأغنية المفضلة والشاب المغني الصاعد، هيا وحدة من بيناتهم حقيقة بتهمك أكثر؟ أنا بالنسبة لإلي بمجرد أني هون باجتهاد سنة اني اكون واقف هون، هذا فضل من الله ومكتفي جدا. اي وحده باخذها هي شغله تكون حتكون كثير شغله مهمة بتاريخي. بحس انه اذا باخذ اغنية هي السنة حيكون شيء كثير لذيذ. ايه بس معك ثلاث صبايا منافسات قوايا كثير. لانه هيك بدي اياها. هذا التحدي. الي الفخر والشرف اني اكون مع هي الاسماء الكبيرة. عندك أصالة وأحلام وعندك أميمة طالب. يعني عن جد الي الفخر اني يكون اسمي موجود بين هي الاسماء اللي جدا مهمة وكبيره، وحتى لو ما اخذتها انا بالنسبة لي سبق وقلت لك حكون وصلني حقي. هذا شيء كثير مهم وكبير بحاله استثنائية. نحن عم نحكي عن سنتين اجتهاد ما له وقت كثير كبير، الحمد لله رب العالمين. طيب يعني دائما الغنية.